الله يبارك ما شاء الله خاوتنا، ما نام طابسين ما والو. ها الله يبارك، هاي السلعة الله يبارك، سلعه جزائرية حره، ورانا نتحداو خاوتنا المراركه، وهذو كي يقعدوا 4 ايام 5 ايام للعيد ان شاء الله نوزنوهم. الهضرة يوزنوا فوق 250 كيلوغرام، والهضره نوزن لكم تشوفوا بعينيكم كاع، كان حتى مشكل. ونتحداو خاوتنا المراركه، نتحداو خاوتنا المراركه الجزائريين، كنا الجزائريين كملنا معاهم حنا العام اللي فات، ما كانش كاع. الله يبارك ما شاء الله، الله يبارك ما شاء الله. فروا سيدك، فروا سيدك، فروا فروا. ها هاو اثنين برك، ها اثنين زوج سنين الهضرة اثنين برك. طلع طلع سيدك اثنين برك. ها زيد فر لنا السيمونير هذا، زيد ها زيد قرص كسر ربع، هذا كسر ربع، كسر ربع جديد هذا. فر لنا هذا، هذا ها فر لنا هذا اثنين اثنين، هضره اثنين. زيد فر لنا الهضرة اللي قالوا لي البارح اربعة. زيد ها زيد ها هضره فر ها اثنين ها تقدرش تشدو قادر ها اثنين. الله يبارك.